السلام عليكم ورحمة الله أيها الطلاب صباح الخير كيف حالكم؟ أتمنى أنكم بخير وأنتم في البيت؟ نعم في الدرس الماضي درسنا القصة والشعر عن الجبل والسهل. اليوم سنفهم من هم الشخصيات في هذه القصة. نفهم هذه القصة جبل والسهل يفتخرون. In last class we learned a story and a poem about mountain and the valley. In this story the mountain and valley are arguing. الجبل يقول إلى السهل أنا أعلى فأنا الأجمل ولكن السهل يجيب إلى الجبل أنا أوسع فأنا الأجمل. هل تكتب المذكرة عن الجمال السهل؟ Do you write? Yes. انظر إلى الكتاب. سنقرأ هذه القصة. سمع البلبل كلامهما. سمع البلبل كلامهما. Bulbul heard their conversation. فقطع أغنيته فصاح. Bulbul stopped his song and said إن صوتي أحلى. إن صوتي أحلى. My sound is sweet. My sound is very sweet. تحت أشعة الشمس هزت النخلة سعفاتها. تحت أشعة الشمس هزت النخلة سعفاتها. ما معنى النخلة؟ ما معنى؟ Yes, dates palm. هز يهز shake. Dates palm shaking his leaf and said قائلة أنا الأجمل. أنا الأجمل. I am most beautiful. وتمري أطيب. تمر date. Yes, تمري أطيب. My date is best. Here two persons in this story. البلبل والنخلة. استمعوا هنا. وفي وسط الحقل تفتحت وردة حمراء. وفي وسط الحقل تفتحت وردة حمراء. Red rose bloom in garden. Red rose. وردة rose حمراء red. وتنهدت لتنثر عطرها. She sighed to spread his perfume. عطر. ما معنى عطر؟ عطر. Yes, perfume. وقالت she said أنا أروع. I am beautiful. وعطري أجود. My fragrance is best. عطر fragrance perfume. أجود is best. سمعت النحلة حديث الوردة. سمعت النحلة حديث الوردة. Honeybee heard the conversation of the talking of rose. وامتصت من رحيقها. وامتص absorbing. She absorbed from nectar. رحيق. ما معنى رحيق؟ رحيق nectar. وطارت. Then she fly قائلة and said سأصنع من رحيقك عسلا ألذ وأطيب. سأصنع من رحيقك عسلا. عسلا. ما معنى عسلا؟ honey. I will make honey from your nectar. رحيق nectar. سأصنع من رحيقك عسلا من رحيقك ألذ وأطيب. It is very tasty and best. ألذ tasty أطيب best. ظل العصفور جالسا على أحد الأغصان. ظل العصفور جالسا على أحد الأغصان. The sparrow. العصفور means sparrow. Sparrow seated on a tree. صامتا وحزينا. He was silent. صامت معنى silent. حزينا. ما معنى حزينا؟
Yes, sad. He was silent and sad. فصاح الجميع. They asked. يا عصفور. إيه عصفور. لماذا أنت صامت؟ لماذا أنت صامت؟ Why are you silent? أليس لك ما تفخر به؟ أليس لك ما تفخر به? You have nothing to grave about? حلق العصفور فوق الجبل. The sparrow fly above the mountain. وقال, then said, لدينا شيء نشترك فيه جميعا وهو الأجمل. لدينا شيء نشترك فيه جميعا. There is something that we all share. نشترك share. وهو الأجمل, that is the most beautiful. سأل الجميع, they asked, وما هو يا عصفور? What is that? A عصفور, a sparrow, what is that? فرد العصفور مزهوا. The sparrow replied, الوطن الذي يجمعنا. The sparrow replied, الوطن الذي يجمعنا. The country that brings us together. الوطن الذي يجمعنا. ماذا قال العصفور؟ ماذا قال العصفور؟ العصفور هنا على حق. Yes, العصفور على هنا على حق. أنا أجمل وأنتم أجمل. أنا أروع وأنتم أروع. أنا أوسع وأنتم أوسع. ببلادنا بوطننا. قال العصفور وطني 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 أجمل. Clear? هل تفهم هذه القصة؟ وقال العصفور لا تفتخروا ببعضها البعض. لا تفتخروا ببعضها البعض. وقال العصفور وطني وطني أجمل. أجب عن الأسئلة على ضوء هذه القصة. ماذا قال البلبل؟ ماذا قال البلبل؟ Yes, next. لما تنهدت الوردة؟ لما تنهدت الوردة؟ ماذا تمتص نحلة؟ ماذا تمتص نحلة؟ نخلة means dates palm. نحلة means honey bee. ما هو الشيء الأجمل؟ ما هو الشيء الأجمل؟ انظر إلى الكتاب التدريبات. تكتب التدريبات. نراجع النص ونكتشف القائل للتصاريح التالية ونكتب. Okay. Who said the following sentences? Who said the following sentences? We can write. Listen. أنا الأجمل وتمري أطيب. أنا الأجمل وتمري أطيب. من قال؟ من قال هذه الجملة in this story? I am most beautiful and the dates are best. My dates are best. من قال؟ Yes, نعم. النخلة. النخلة. قال النخلة. يقول النخلة أنا الأجمل وتمري أطيب. يقول النخلة أنا الأجمل وتمري أطيب. Next. أنا أروع وعطري أجود. أنا أروع وعطري أجود. I am most beautiful وعطري أجود. My fragrance is best. My fragrance is best. من قال هذه الجملة؟ Yes. ابحث عن الباقية. ابحث عن الباقية. أن اكتب عن الدفتر عن الكراسة. Okay. سأصنع عسلا ألذ وأطيب. سأصنع عسلا ألذ وأطيب. I will make honey and my honey is very tasty and best. لدينا شيء نشترك فيه جميعا وهو الأجمل.
أنا أوسع منك فأنا الأجمل. أنا أوسع منك فأنا الأجمل. من قال هذه الجملة؟ ابحث. صوتي أعلى. أنا أعلى فأنا الأجمل. أنا أعلى فأنا الأجمل. Next, ما هو الشيء الأجمل في منظور العصفور؟ ما هو الشيء الأجمل في منظور العصفور؟ اختر صحيح من الآتية. Please select the correct answer of the following. الجبل، الحقل، السهل، الوطن. هل تفهم؟ نعم. ما عبرة هذه القصة؟ ما عبرة هذه القصة؟ اختر الصحيح من الآتية. Please select the correct answer. النحلة، الوردة، الواحدة، الشجرة. هل تفهم؟ هل تفهم رسالة هذه القصة؟ Yes. اكتب على الدراسة. اكتب في الكراسة. نراجع النص ونكتب مذكرة عن أسباب حزن العصفور وصمته. We make a مذكرة. We make a paragraph about the sadness and silence of sparrow. Okay. يفتخر الجبل بعلوه. يفتخر الجبل بعلوه. من هم الشخصيات في هذه القصة؟ من هم الشخصيات في هذه القصة؟ نعم، النخلة، الناحلة، الوردة، العصفور. Clear? Yes. يفتخر الناحلة بتمره. يفتخر الناحلة بتمره. ويفتخر الوردة بعطرها. هكذا عليكم تكتب المذكرة. Okay. هكذا عليكم تكتب على المذكرة. Yes. Let us continue our lesson. Okay. Ready? فأيضا أذكر لكم ألقي أمامكم القصة. ألقي أمامكم القصة. كان هناك في القرية نجار. ما معنى نجار؟ Yes, carpenter. كان هناك في القرية نجار محسن. وكل يوم يذهب للعمل وعنده كيس من الأدوات. ما معنى أدوات؟ tools. Yes. وعنده كيس من الأدوات. ما هي الأدوات للنجار؟ هل تفهم؟ ما هي الأدوات للنجار؟ نعم، المسمار والمنشار والميراد والدهان والشاكوش. ما معنى مسمار؟ مسمار nail. والمنشار، منشار معنى sword. والميراد glue. والدهان paint. والشاكوش hammer. Okay. وكذا كثير من أدوات غير ذلك. ذات يوم لما يذهب النجار إلى العمل فسمع ضوضاء من الكيس. وكان النجار يفهم كلام الأدوات فاستمع إليها. فيقول المسمار. ماذا يقول المسمار؟ انظر إلى الكتاب نقرأ هذه القصة. يوما one day قال المسمار للأصدقاء. Nail said to his friends, أنا أفضل منكم جميعا. I am the greatest than among you. انظروا إلى جسمي الطويل وشكلي جميل. Please look to my long body and pretty shape. جسم body. شكل shape. انظروا إلى التاج على رأسي. تاج. ما معنى تاج؟ التاج. Yes, crown. انظروا إلى التاج على رأسي. Please look to the crown on my head. ومن دوني لا يستطيع النجار العمل. ومن دوني لا يستطيع النجار العمل.
The carpenter cannot work without me. Okay, here yaftakhiru al-mismar anhu. Then next, فقال المنشار مفتخرا. فقال المنشار, ما معنى منشار? Sword. The sword said proudly, أيها المسمار أنا أقوى منك. I am strong than you. I am stronger than you. انظر إلى جسمي وأسناني. Please look to my body and my teeth. أمشي على جميع الخشب. خشب means wood. I walk on all wood. أما أنت, but you, فالنجار يضربك بالشاكوش. شاكوش means شاكوش. ما معنى شاكوش? hammer. فالنجار, نجار carpenter, يضربك بالشاكوش. Carpenter beats you with hammer. With hammer. أرأيت, see, كيف أني أكرم منك. How am I more honorable than you. وأما أنا فلا يضربني أحد. فلا يضربني أحد. No one beats me. قامت المرأة قائلة. Glue said, Glue stand up and said, أنا أعلم منك يا منشار. أنا أعلم منك يا منشار. I am greater than you, a منشار, a sword. إن النجار يحبني. Carpenter loves me ويعاملني بلطف ولين. لطف ولين. Carpenter treats with kindly and nicely. سمع الدهان حديث الأصدقاء. سمع الدهان, ما معنى الدهان? Pained heard the talking of friends. وقال الدهان said, Pained said, أنا مثلكم. I am like you. أقدم لسيدي خدمة. I provide the services to my master. Sayyid, master. Khidmat, service. والناس, people, يختارون ألواني مختلفة. ألوان, لون جمع ألوان, colors. People choose different colors. People choose my different colors. مختلفة, different. ولولا نحن, had we not been, لما استطاع النجار أن يصنع شيئا. The carpenter cannot do anything. ونحن نتعاون مع, we cooperate together, على تقديم الخدمات للمجتمع, to provide the services to society. هل تفهم هذه القصة؟ ما عبرة هذه القصة? What is the message of this story? ما قال الدهان. نعم, أنا مثلكم. أنا أجمل وأنتم أجمل. وأنا أجمل وأنتم أحسن. Pain said, I am the most beautiful. You are the most beautiful. I am okay. You are okay. هل تفهم هذه القصة؟ Yes. الرسالة هذه القصة التعاون. Clear? The cooperate with together. ما رسالة هذه الحكاية؟ اختري أصح من الآتية. الكبر, الخيانة, التعاون, الكذب. Please select the correct answer. من الذي في رأسه التاج؟ اختر الصواب من التالية. شاكوس, منشار, مسمار, جميع ما ذكر. Next, نراجع الحكاية ونكتب كما في المثال. نراجع الحكاية ونكتب كما في المثال. قال الفيل للأسد. قال الفيل للأسد أنا أكبر منك يا أسد. أنا أكبر منك يا أسد. Then
ഖാലൽ ബബ്ആഉ ലിൽ ഉറാബി. ഖാലൽ ബബ്ആഉ ലിൽ ഉറാബി. ബബ്ആഉൻ ജമീലത്തുൻ. ഓക്കെ. അന അജ്മലു മിൻക ലിൽ യാ ഉറാബി. അന അജ്മലു മിൻക യാ ഉറാബി. ദെൻ നെക്സ്റ്റ് ഖാലൽ ബുർത്തുഖാലു ലിൽ ഇനബി. ഖാലൽ ഖിതാറു ലിൽ ഹാഫില. ഖാലൽ ബഹറു ലിൻ നഹരി. ഉക്തുബ് ഹാദിഹി അത്തദ്രീബാത്. ഓക്കെ. ഹൽ തഫ്ഹമു ഹാദിഹിൽ ഖിസ്സ? ഹാദ ദർസ് we learn the making sentences. Ana akbar, ana ajmal, ana awsal, ana aila, ana atyab, kama dalika, like this. Okay, you make the sentences the like this. Ana akbaru. We got a verb to change the af'al wazn. Clear? Then uktub alfalun jadida fi hadhihi qissa. Hada dars. Mismar. Mismar. Mismar, nail. Mismar, nail. Minshar. Minshar, sword. Minsharun, sword. Well, mirat. Mirat. Mirat, blue. Mirat, blue. Then a dihan. Dihan, paint. Dihan, paint. Shakus. Shakus. Hammer. Please write in your notebook this word meaning and uktub at-tadribat. هل تفهم هذه القصة؟ هذا الدرس؟ Yes, I hope you understand. Let us wind up today's class. Inshallah, see you on next class. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.